المستشار مع المهندس مايكل جرجس عضو نقابة المهندسين. مساء الخير باشمهندس. مساء النور، ازي حضرتك يا فندم واهلا بالساده المشاهدين. كله تمام. مايكل، اسكندريه بقى ايه اللي حصل في عماره اسكندريه؟ طيب، هو الانهيار بتاع العماره ده يعني هينقسم بالنسبه لنا في الموضوع لشقين. هو في شق خاضع لمعامل الجو، لان هو يعني الجو ذات نفسه في اسكندريه مختلف عن بقيه المحافظات. في نسبه ملوحه عاليه، في مشاكل بيتعرض لها المنشأ من الاملاح اللي في الهواء، تمام؟ فبتؤدي دايما لصدى الحديد وتلف المنشأ في عمر قليل. يعني عمر 50 سنة بالنسبة للمنشأ في القاهرة، لا يبقى لسه قدامه 20-30 سنة تاني على بال ما يبتدي يحتاج صيانة. في اسكندرية ال 50 سنة ده خلاص، يعني هو يعتبر بالنسبة لنا في شيخوخة العمر بتاعه. الجزئيه بقى الثانيه اللي هي بره موضوع اسكندريه ذات نفسها، اللي هي الاخطاء الاداريه والاجرائيه في المباني. دي موجوده في مصر كلها. الفساد اللي احنا بنتكلم عليه بقى اللي هو المنتشر بتاع العشوائيات، اللي فخامه رئيس الجمهوريه بيحاول يحاربه منذ ان تولى السلطه، وبيحاول يقضي على موضوع العشوائيات. المبنى تصريحه من 50 سنه 11 دور. فوجئنا ان هم بيتكلموا ان هو اصبح 13 دور، وسبب الانهيار ان كان بيتبني الدور 14. يبقى اوريدي حاجه كانت متصممه تشيل 11، يعني بني ادم يقدر يشيل 11 كيلو، فشال لغايه 14. المشكله مش في كده بس، المشكله في اقوال اتحاد الشاغلين والناس اللي نجت ان الدور الارضي كان بيستخدم ككافيه او كازينو يعني، فتم ازاله بعض الاعمده عشان خاطر يعني يبقى الملهى واسع شويه، الناس تعرف تبقى في اريا اوبن شويه. طبعا انت شلت عمدان، العمدان دي لا تمثل الرجلين اللي البني ادم بيقف عليها. يعني انت شلت حاجه واقف عليها المكان. هو ما اتضررش قوي يعني. طبعا احنا بنبقى عاملين حاجه فيها حاجه اسمها معاملات امان وسيف في التصميم اثناء ما بنعمل ديزاين كمهندسين مدني. يعني كل مهندسين المدني عارفين اللي انا بقوله ده. بعمل حاجه ان هي مصممه تشيل اكتر شويه، فلما حضرتك تشيلي منها عمدان وتحطي بدل الدور 3 ادوار، والمنشأ بيتراجع صحته او قوته بشكل اسرع من ان انت تبقي في منطقه زي القاهره. ده كله اثر طبعا على الانهيار اللي حصل. موضوع اللي حصل ان هو في تلتين المنشأ، اللي هي الجزء اللي من على الشارع، والتلت اللي ورا هو اللي اتبقى. ليه؟ لان التلت اللي ورا متحوط بس بجناب عماير، فتعتبر سندته سنه. انما الجزء الامامي، وده غالبا اللي هيطلع متشال منه كمان العمدان عشان الناس تدخل في الكازينو تحت، فهيطلع ده اللي متشال منه العمدان من الاول، فهو راح المنشأ نازل لقدام عشان ده الجزء الاضعف. الجزء الثالث في الموضوع بقى اللي هي المشكله الازليه عندنا، مين اللي خد قرار بعد ازاله عمدان تحت اذا كان في ترميم او اعاده او عدم؟ اكيد الناس اشتكت طبعا، بما ان في اتحاد شاغلين والناس شاكيه وقالت ان هي اشتكت من قبل كده. هل تم اعاده الاعمده اللي اتكسرت؟ الكلام اللي اتقال لنا من خلال مهندسين من زملائنا من اسكندريه راحوا ان ما اترجعتش العمدان دي مكانها، وما اتعملش بديل. على فكره ممكن نعمل بديل ونعمل سبورت وتدعيم في اكتر من مكان تاني يخلوا الشكل اللي هم عايزينه يستمر في سبيل المنشأ يفضل قوي. الدور ال11 كان اخر دور، فطلع الدور ال12 وال13 ومحدش اتكلم عنهم اذا كانوا خدوا تراخيص او تصاريح او قوه تحمل منشأ تشيل ولا لا. فبقت المشكله ان بقى في ال14 بيتبني وكل الاشتراطات اللي قبل كده مش بتحقق. ده ملخص مشكله عماره الاسكندريه وما سيحدث في عمارات اخرى بيتم البناء بعشوائيه، على الرغم من ان في قرارات وقف مباني طالعه من جميع المحافظين ومن رئاسه الجمهوريه ومن الهندسيه، والمفروض ان الكلام ده كله مراقب. فطبعا ما زالت الاجراءات بتاعه الدوله من جهه المحليات غير قويه بالشكل الكافي. ما فيش حد، احنا ما سمعناش حد اتحبس، ما سمعناش حد حصل معاه مشكله غير بعد ما انهار المنشأ تم حبس المقاول والمالك اللي كان بيعمل الدور. ده ملخص الموضوع تقريبا. هو وجود عماره على البحر وان هي بتبقى يعني مده تاكلها اسرع من اي وجودها في اي محافظه تانية، دي ملهاش حلول هندسيه؟ لا، ليها طبعا يا فندم حلول هندسيه كتيره. وطبعا بما ان كمان دي كعماره مكلفه وفي مكان اكيد دفع فيها ملايين مش الوفات،
ليها كل فترة لو بيحصل ترميمات وبيحصل معالجات للحديد وبيحصل معالجات للشروخ تكمل طبعا اكتر من كده. انما احنا بنتكلم ان الناس اللي فيها عملوا غير كده، ده هم كسروا الاساسات اللي فيها اللي كانت ممكن تستحمل، زودوا عليها ادوار بمخالفة للرخصة. يعني هو طبعا كانت ممكن تكمل عمارة زي كده ل70 و80 حسب ما يتم الاصلاح والصيانة ليها بشكل دائم، لان مش كل طبعا عمارات اسكندرية بتقع على 50 سنة طبعا. بس طبعا ده تقصير من الناس اللي فيها طبعا. طيب النقابة بقى هنا ممكن تتصرف ازاي كنقابة مهندسين مسؤولة عن المفروض يعني المباني كلها اللي في جمهورية مصر العربية؟ هي النقابة طبقا لدورها في القانون وطبقا لدورها في الدولة هي استشاري الدولة الأول. فالنقابة بتشكل دايما لجان تطلع، بيبقى طبعا في أساتذة دكاترة استشاريين بيساعدوا ويعاونوا الجهة الإدارية اللي هي تمثل هنا المحافظة أو وزارة التنمية المحلية في كتابة تقارير مين اللي عمل كده مش عارف ايه، لان طبعا ده كان اتحولت بقى من كارثة انشائية لكارثة جنائية، في توفى حوالي 10 افراد وفي 4 مصابين. كل ده نتيجة طبعا اهمال الناس اللي موجودة في العمارة، سواء بتاع الكازينو اللي تحت او اللي بنوا دورين او 3 ادوار اللي بنوا فوق. فالنقابة اوريدي نقيب اسكندرية هو وكيل النقابة الحالي، هيبقى فيه تشكيل لجنة معاونة للجهة الإدارية، وبالفعل هيقوموا بالزيارات لحين ما يعاونوا في تحديد هوية اللي حصل او المشكلة حصلت ازاي وتبعيتها. البحث يعني دلوقتي التنقيب عن وجود جثث تحت الأنقاض، البحث يعني وصل لحد فين؟ انا اعتقد ان هو البحث كان انتهى امس باستخراج جثة شاب في العشرينات اعتقد من عمره، ده اخر حاجة تقريبا تم استخراجها. هم وصلوا تقريبا للمرحلة بتاعت ان المتبقي اخر دورين 3 في المنشأ، يعني كده يعتبروا شالوا كل الانقاض اللي فوق. الجزء اللي هو بتاع اول 3 ادوار ده كان بيتأجر لمصطفين، وكان لسه مصيفين ما تأجر لهمش، والكازينو كان مغلق بقاله فترة فما اعتقدش هتطلع فيه تاني ضحايا. وهو كان بيتقال العمارة كلها مخصصة للمصطفين، فهو فعلا اللي هيطلع ننتقل 10 جثث والاربع افراد او ال5 افراد اللي هم لقوهم يعني. باشمهندس التحقيقات وصلت لحد فين؟ تحقيقات النيابة؟ هو دلوقتي اللي حصل بالظبط ان طبعا اول قرار من النائب العام هو امر ضبط واحضار للمقاول اللي كان بيشتغل في العماره والمالك بتاع الدور الاخير، وطبعا هيبتدي بقى التحقيق مع الجهه الاداريه اللي هم مهندسين الحي اللي هم عملوا محاضر ما عملوهاش، طب المحاضر ما تنفذتش ليه، لو في قرارات ازاله ايه المعوقات، لحد ما يوصل برضو لتبعيات كل الاطراف ايه اللي هيحصل معاها يعني. طبعا بياخد دلوقتي حاليا شهاده شهود اللي هم الناس اللي تم انقاذهم او الناجين اللي هم كانوا في التلت الاولاني، حتى منهم بنت احد اللي هي بنت رئيس اتحاد شغالين العماره، كانت هي يعني كانت قاعده في التلت اللي ما وقعش، فحاليا بيتاخد اقوالها. اعتقد النيابه يعني هتبتدي تطلع قرارها او تقرير اللي حصل بالظبط خلال 3-4 ايام من بعد العيد يعني. الحي مش المفروض يكون هناك رقابة من جهة الحي تجاه كل مبنى بيتبني؟ وده طبعا شيء اساسي، لان هو في ادارات معنيه بالموضوع ده، في اداره اسمها اداره الاسكان، وفي اداره الترخيص، في ادارات كتيره بتاعت الاشغالات، في ادارات في الاحياء عموما مقسمه لهذه الانشطه، ويعني شغلها ان هي تكون بتعمل كده. بس طبقا لمداخله لسياده محافظ الاسكندريه في احد القنوات، هو افاد ان هم عاملين محاضر بالمخالفات دي. مش دايما الجهة الإدارية اللي هي تمثل هنا الحي يكون معاه إمكانية إنه يطلع يكسر أو يهد، نظرا بقى للدورة إن هو يعمل، بس خلاص المخالفة اتعملت. بس هي المشكلة إن هو عمل محضر المخالفة، يعني في منشأ كامل دور مثلا لو ابتدينا من الدور ال 12 اللي هو اتبنى أول حاجة بعد ال 11، طب دور اتبنى والتاني اتبنى امتى وفي وقت امتى؟ ازاي انت ما حسيتش بكل دوت لغايه ما يكون اتبنى وراح تعمل له مخالفه بعديها يعني. هو ده التقصير اللي بنتكلم عليه لمهندس الحي طبعا. يعني ان انت ما زلتش وهي في المهد، يعني واحد لسه بيحط حيطان بيشد خشب عشان هيعمل، يعني خطوات الانشاء كتيره وبتبان، يعني بيقعد يرزع في النجاره قد كده، اكيد الجيران اشتكوا، فبيعمل دور والتاني وطلع في التالت مخالف، كل ده بيعمله وانت ده يقال كمان يا باشمهندس ان هم بيبنوا فيلا في الدور ال 14. ما هي دي اخر مرحله يعني
اخر مرحله ادت ان المنشأ خلاص بيتصدع وبتشرخ شروخ سريعه. على فكره الخرسانه عمر ما انهيارها بيجي بسرعه، وقالوا لنا في الكليه في عين شمس وفي القاهره الخرسانه سرها باتع، يعني عمرها ما بتيجي مره واحده تروح واقعه، لا ده بتفضل تقول لك ده انا بنمل، ده انا بشرخ، ده الحق الشروخ بتوسع لغايه ما تروح واقعه. ان هي بقى توصل لمرحله ان هي خلاص بتنهار مره واحده، خلاص العماره ما بقتش قادره، خلاص انا ما قدرتش تتعامل جدا، خلاص الموضوع كان منتهي يعني. بس فطبعا الحي طبعا يسأل في موضوع ليه خد كل الجاب او الفتره دي على بال ما خد اجراء بابلاغ زي كده، بجانب ان سياده المحافظ افاد برضو في التقرير ان هي كانت داخله العماره ديت في لجنه المنشآت الآلية للسور. طب ليه كل دوت ما ابتداش يتعمل عليها تقرير سواء بالصيانه او بالازاله؟ يعني فقدنا 10 بني ادمين افراد وفي 4 مصابين، وطبعا اللي طلع سليم بقى من الاول ده هيبقى مشرد. كل ده بسبب ان ما طلعش برضو قرار من لجنه الترميم بسرعه. في تعويضات يا باشمهندس للاسر دي من النقابه؟ طبعا هو يعني ما فهمش حد مهندس، لو في حد مهندس اكيد لو طبعا تكرم وراح نقابه اسكندريه طبعا اتبع ليها وافاد بمشكلته، طبعا هنساعد بكل الطرق نقدر نحلها له. يعني هم المهندسين بس من حقهم ياخدوا حاجه، لكن نتيجه لانهيار مبنى هندسي ده الناس مالهاش اي حاجه من النقابه. لان انا عايز اقول لحضرتك ممكن ما يطلعش المبنى ذات نفسه مبني باشراف مهندس من الاول، ده ممكن يطلع من الاول مبني بمقاول ومالك عادي بيدفعوا فلوس مقاولين عاديين خالص بدون اي اشتراطات هندسيه بدون اي حاجه. مش في رسومات هندسيه تقريبا في كليه هندسه ومبنى والعماره تتبني ازاي والمداخل والمرافق والحاجات دي كلها ولا ايه؟ ده شيء، ده الاساس. الحاجات الهندسيه طبعا هو ما بيحصلش كده بقى في مصر، يعني معظم كمان مباني يعني هو المبنى من 50 سنه، فغالبا اللي كان بيقوم بالمبنى راجل عادي خالص اسمه مقاول، ده ما بقاش مهندس. مع نفسه بقى يروح طالع بعماره 2 3، حتى بيطلع بدون حسابات للارتفاعات، بيطلع بدون رخصه في الاول، بعد كده يعمل اعاده ترخيص. ممكن يعمل الرخصه بشكل سوري، ياخد من المهندس رسومات فقط. الحي اساسا عشان يديكي رخصه هي جزء رسومات معتمده، وبيدخل تصميمات بسيطه قوي في المجمعه العشريه. فممكن المبنى ده كله او معظم مباني مصر طبعا ما بيكونش عندها اشراف هندسي. هي دلوقتي اللي تحت اشراف هندسي وبتعمله شركات مقاولات هندسيه، اللي هي الكومباوندات والحاجات اللي طلعت في التجمع والمناطق الحاجات الغاليه، يعني الحاجات الغاليه قوي. انما كل يعني شبرا مصر دي كلها مش هتلاقي فيها حضرتك حاجه، ما شبرا في وسط البلد اهي بالبركه، شبرا يعني. والزاويه والشرابيه والاماكن دي كلها في وسط القاهره اهي طالعه بمقاولين بدون اشراف هندسي. ممكن الرخص بتكون اتوفق اوضاعها بعد، يعني كده اجراء اداري ورقي، ليس اشراف يعني. باشمهندس مايكل، اتمنى يعني نتابع الموضوع. في جديد في فادي، في موضوع فادي المهندس فادي اللي تم قتله بلودر، في اي جديد؟ حتى الان يعني انا كنت لسه في مقابله مع الاسره قبل العيد مباشره، هم كانوا بنخلص بقيه اجراءات المعاش في النقابه العامه للمهندسين بتاعته اللي هتقول للوالده، لان هو كان العائل لوالدته. وباذن الله هيتم بعديها بشهر بس صرف ال100,000 جنيه رسمي، لان هو كده ابتدى بقى عندنا حساب ليه، يعني هو كانش فيه استكمال ورق بس كان ناقص من الاسره عنده. هنحول ال100,000 جنيه في خلال اسبوعين، دي اللي هو التعويض ده من جهه النقابه. من جهه النيابه ما زال الموضوع كلوز بس عليه من التحقيقات لحين ما نشوف بالظبط الموضوع هيوصل لايه مع سواء اللودر والمحكمه. يعني هو منتظر بس اشوف قراراتهم مع المحامي، كمان هم الاسره جابت محامي بجانب ان النقابه مكلفه محامي هيكون بيتابع معاهم، فلسه الموضوع ما تحولش القضيه، ما زال في طور التحقيقات حتى الان. هو دلوقتي السواق تقريبا تحت الكشف النفسي، اعتقد ده الاجراء اللي تمام. ده الاجراء اللي ما زال شغال، بس ما زالت النيابه بكل الشهود وما حول الكاميرات، تفريغ الكاميرات في الموقع، حتى بتوع الاسعاف، كل الكلام ده بيستعلموا عما حدث عموما حول الموضوع يعني. باشمهندس مايكل، انا بشكرك جدا، عضو نقابه المهندسين، ودايما بالتوفيق.